مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشوفوا جميع طريقه جديده وسهله باش تحضروا بسطيله لذيذه معلكه بالدجاج والفيرميسيل، وخاصه الورقه اللي غنستعمل فيها ان شاء الله كتجي مقرمشه وخفيفه والنتيجه ديالها جد رائعه. بالنسبه للمقادير غنحتاجوا الدجاجه، انا قطعتها هنا على 4. الدجاجه ديالي كان فيها نورمالمون كيلو ونص، ولكن ملي كتحيد ليها الريش وهذا كتبقى غير بحال هكا كيلو ربع، كيلو و300 غرام. وهنايا عندي 3 ديال الشيشات هادو ديال الفيرميسيل، شوفوا معايا انا كنستعمل هذه 3. وهنايا عندي 6 ديال الخيزويات صغار، نتوما تقدروا تستعملوا الا كان عندكم خيزو كبير ديروا جوج كبار. انا عندي هذا صغيور خديت منه 6. وغنحتاج لجوج بصلات، وغنحتاج الكميه ديال الزبده. من الاحسن تكون زبده حيوانيه باش يجيكم المذاق ديال هاد الحشوه يجي زوين. وجوج ديال الحكيكات ديال الشامبينيون، وغنحتاج جوج وريقات ديال سيدنا موسى، فص ديال الثومه انا قسمته على جوج، 6 د القرنفلات و6 ديال الحبات ديال الهيل. وغنحتاج كذلك نص بصله ونص حامضه وقبيطه صغيره ديال القزبر ومعدنوس. ونحتاج كذلك لاباط فيلو، هذه راه موجوده دابا في جميع المحلات التجاريه الكبرى، انا لقيتها غير في بيم اللي حدايا. وبالنسبه للعطريه غنحتاج الملحه، سكينجبير، الابزار، الثومه بودر، وغنحتاج الفرماج احمر محكوك والفرماج ساندويتش. اول حاجه غندير الدجاج ديالي يطيب. غندير في الكوكوط ديالي غندير كاس د الماء حنبه، وغندير هاد البصله هادي غنخليها هكا صحيحه، وغندير فيها جوج وريقات ديال سيدنا موسى ولا وريقات الرند كل واحد كيعيطلو، ثومه، القرنفلات. ما بغيتش انا ندير كموسه، هادو راه في التالي دغيا غيتحيدوا لكم. وغندير في الدجاج ديالي والحامض ديالي قسمته على جوج حتى هو غنضيفو صافي. وغنضيف العطريه ديالتي، غندير شويه د الملحه حسب الذوق، سكينجبير غندير معلقه صغيره ديال العطريه عامره باش يتنسم ليا هاد الدجاج، ونص معلقه د البزار صافي. وندير طريف ديال الزبده، شوفوا معايا قياس معلقه كبيره ديال الزبده، وغنسد عليه ونخليه منين بدا تصفر الكوكوط نقص عليها بزاف ونحسب ربع ساعه ونتلاقاو ان شاء الله. بما طاب ليا الدجاج ديالي انا هاد الفيرميسيل غندير عليها غير الماء بارد، مازال خصها تشحر وتدخل الفران. من الاحسن كنفز كاع بميه بارده. وهاد خيزو غنحكوه ان شاء الله في الحكاكه رقيقه، وهاد البصله غنشلضها ان شاء الله رقيقه، والقزبر والمعدنوس حتى هو غنقطعوه ونتلاقاو ان شاء الله. هنا انا دوك جوج بصلات قطعتهم طوالين، زدت عليهم الشامبينيون، زدت عليهم غير جوج معالق كبار ديال الزبده كيف قلت لكم حيوانيه باش تعطيني لذه لهاد الحشوه. غنشعل عليهم حتى يطيحوا ونضيف لهم العطريه ان شاء الله. هي تشحرات ليا البصله غنضيف ليها العطريه، نضيف الملح حسب الذوق، وغنضيف معلقه صغيره ديال السكينجبير ما عمرش بزاف، ونص معلقه ديال الابزار. وغنضيف خيزو اللي قلت لكم حكيت. بعد ما ضفت خيزو غنضيف رشيشه ديال الثومه بودر. هنايا تشحروا ليا العناصر كلهم. غنضيف لهم دابا الفيرميسيل بعد ما سقطتها من الماء وقطعتها صافي. وغنخلط هادشي مزيان حتى ينسجم ليا ونتفاعل. هنايا تشحرت ليا العناصر كلها، وشوفوا معايا الفيرميسيل راه ما كتعجن ما والو، كتبقى هي هادي
صافي غنطفي عليها وغنضيف القزبر والمعدنوس. كينزلها بواحد الشكل زوين هاد القزبر والمعدنوس، خصو يكون طري ماشي في الكونجيلاتور. صافي نخلطها ونخليها تبرد. هنايا بعد ما صفرات الكوكوط ودازت ربع ساعه حليت لقيت الدجاج ديالي طاب. شوفوا معايا حتى السدر حتى هو طاب. نحيدو دابا وغنخليه حتى يبرد ان شاء الله، وغنحيد له العظم ديالو. وهاد الميها اللي بقات ديالو ما غنضيعهاش، غنحيد منها القرنفل وهاد ورقه سيدنا موسى وكلشي ديك المنسمات اللي درت. وغنتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا كيفاش غنحضر بها هاد الدجاج. هاد المرق ديال الدجاج اللي بقى ليا كي قلت لكم انا ما غنضيعوش، ضفت له طريف صغيور ديال الزبده قياس معلقه صغيره ومعلقه هكا كبيره ديال المايزينا ما عامراش بزاف ماشي بومب. غنخلطهم مزيان وغنشعل عليهم البوطه حتى يحتى ليا الخليط ديالي. بالنسبه للمرق انا ما ضفتش له مايزينا هو سخون، حتى برد تماما عاد ضفت له مايزينا باش ما تكورش لينا. شوفوا معايا المرق لا تيكستور ديالو كيفاش ولات، ماشي خاتر بزاف ماشي عاود جاف. وهنا الدجاج انايا حيدت له العظم وقطعته. بالنسبه لصدر الدجاج انا قطعته بالمقص باش يبقى الشكل ديالو زوين. هاد المرق غنضيفو للدجاج باش حتى ديك المنسمات اللي درنا ما يضيعوش لينا، نبقاو نحسو بهم مزيان في هاد الحشوه. صافي انا غنخلطو وغنخليه حتى يبرد وتبرد ليا لا فيرميسيل ان شاء الله، ونتلاقاو باش نشكلو المملحه ديالنا. بعد ما بردات الفيرميسيل وحتى الدجاج ونساجم ليا مع هذيك المرق اللي درت فيه شويه د المايزينا، جا معلك ولذيذ وكيخليه ما يجيش ناشف وكيجي مقوم. وجدت لاباط فيلو ديالي ها هي حليتها. من الاحسن بقاو دائما تغطيوها باش ما تنشفش ليكم. هاد الفيرميسيل غنزيد عليها الفرماج احمر محكوك وغنخلطها مزيان. شوفوا معايا الفيرميسيل كيف قلت لكم راه كتجي مفرزه، كتجي لا معجنه لا والو. هي ذوبت شويه الزبده والزيت باش غنبقى ندهن المول والورقه ديالي. غندهن المول ديالي مزيان ندهنو حتى من الجنيبات. غناخد 2 وريقات بجوج ديال لاباط فيلو باش نشكل السطيله ديالتي. هي لاباط فيلو راه كتجي زوينه وكتجي خفيفه، وشحال ما درتو فيها ما كتبانش في التال، كتجي لا معجنه لا والو. غنحاول نديرها كلها انا من الجنيبات ومن كلشي. نعاود ناخذ 2 اخرين. المهم نتوما ملي كتاخذوا الباكي ديالكم ديال لاباط فيلو كتحاولوا تحسبوا الوريقات اللي عندكم باش ديروا النص الفوق والنص لتحت. صافي دابا غنغطي هاد لابارتي باش ما تخسرش ليا. ونحاول ندير هاد الجوج الفوق. الا كان عندكم المول كيتحل من الجناب من الاحسن. انا عندي ولكن صغير فضلت ندير هذا كبير. صافي وغندهنها مزيان عاود من الجنبات ومن كل شيء
الميسيل ديالي قسمته على جوج باش النص نديرو لتحت وندير الدجاج وفوق منه نعاود النص الاخر. جاو فيها لوينات كيشهيو كتجي لذيذه هاد الحشوه وخفيفه. ان شاء الله جربوها وردوا عليا الخبر في لي كومونتير. صافي كنحاول حتى الجنيبات تا هما نعمرهم. غندير فروماج ساندويتش انا ديجا هنايا قاسمه على زوج كيعطيها واحد التعليكه غزاله لهاد الحشوه كتجي زوينه. نتوما الا بغيتو ديروا اكثر من هاد الفرماج اللي درت انا ديروا. انا بعدت بيناتهم وانتوما لكم الاختيار. انا استعملت فروماج ساندويتش موتزاريلا لايت. دابا غندوز باش ندير هاد الطريفات ديال الدجاج. نحاول نقسمهم على المول كله مزيان، يعني بالتساوي بغيت نقول، باش ملي نكونوا نقسموها اللي جا فيه شي طريف يجي فيه مقاد من الدجاج ومن الفيرميسيل وفرomage وكلشي. بعد ما قاديت الدجاج كله في المول ديالي غنضيف الطبقه الاخرى ديال الفيرميسيل. انا كنضيف وانا كنقاد في الجنيبات. شوفوا معايا ولا بان لكم شي بلايصه ما فيهاش شامبينيون بلايصه اخرى فيها حاولوا تقادوها. غنضيف فوق من هاد الفيرميسيل فروماج ساندويتش كيزيد يلذذ هاد الحشوه. انا درتهم شويه باردين وانتوما الا بغيتو ديروا كميه اكثر ديروهم مقاربين ديروهم. القنيتات اللي هنايا كنقسمهم على جوج باش كنتحكم في الطاوله باش تجيني مزيان. شفتوا معايا صافي وغنطويها بلا هكا. انا كنطوي وانا كندير في شويه الزبده والزيت. ما تخافوش من الطويات بزاف، لاباط فيلو كتجي مقرمشه وزوينه. نحاولوا ندخلوا الجنيبات صافي ونديروا طبقه الفوق ان شاء الله. نحاول عاود نحط جوج ورقات الفوق ندخل ليهم الجنيبات وعاد نزيد جوج ورق الاخرين اللي بقاو ليا. نغطي هادو بعدا باش ما تيبسش ليا الورقه.
نحاول نقادها هكا بعدا ندهنها شويه. عاد ندخل نعاود ندخل هاد الشنيب حتى هو. قبل ما ندخلها للفران انا دهنتها بالزبده من الفوق والزيت. غنقطعها دابا، نحاول نقطعها مزيان حتى نوصل الموس نحس بيه وصل ليا الفون ديال المول. باش في التالي ملي كطيب ما كتصعبش عليكم، هي كتقطع. صافي غنقطعها انا على 4. شوفوا الموس يكون عندكم شويه ماضي باش ما يعذبكمش. صافي. وبالنسبه للتزيين انا غنزينها بالخضر المجففه وبلي غرين دو بافر، وانتوما ليكم الاختيار، كل واحد يزينها بداكشي اللي عنده متوفر واللي بغا واللي كيعجبو. وغندير الخط الاخر ب غرين دو بافر. وانتوما زينوها كيف ما بغيتو على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب اللي متوفر عندكم في البيت. هنايا الفران ديالي ديجا مسخن على 180 درجه. من دخلت المول ديالي نقصت شويه، درت تقريبا 170 درجه ودرتها غير في الطبقه السفليه باش تطيب لي على خاطرها، وشرت ليها الفوق والتحت. لما طابت البسطيله ديالي شوفوا كيف جا الشكل ديالها، جات خدات داك اللون الذهبي وكتجي هاد الحشوه لذيذه وجد مغذيه، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتنجح معكم. انا غنقطع لكم دابا طريف وتشوفوها كيفاش جات من الداخل. هما الشكل ديالها كيف كيجي من الداخل، كتجي معلكه مع داك الفرماج، وهاد الورقه كتجي مقرمشه وعاطيه طبقات. وديجا ملي انا قطعتها من الاول كتجيكم ساهله في التالي ملي كطيب دغيا تقدروا تهزوها وتقطعوها. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها ان شاء الله وتنجح معكم وبصحه فطوركم. وانا قدمتها مع اون سالاد، شوفوا معايا غير خضيره مشحره ومعها طوماط سيريز والفقوس وسلطه فيرت. ونتمنى الاقتراح اليوم يعجبكم وتجربوه حتى نتوما. وما تنساوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي. وبالصحه فطوركم وصيامكم ان شاء الله مقبول. الى فيديو قادم ان شاء الله.